السلام عليكم. دونك نكملوا الفيديو السابق. دونك ديجا في لا cinquième question لقينا بأنه puisque f est continu sur l'intervalle 0 plus l'infini متصلة على المجال صفر زائد لا نهاية، و f strictement croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini، هي طابلو دو فارياسيون اللي تزايدية قطعا على صفر زائد لا نهاية. دونك هذه كتعطينا ك f admet une fonction réciproque f moins 1 définie sur un intervalle j. Donc f تقبل دالة عكسية f ناقص واحد معرفة على مجال جي، والجي هو f de i puisque la fonction est croissante دالة تزايدية. دونك الصورة ديال هذا المجال هو ليميت في 0 بلس ديال f de x و ليميت في بلس لانفيني دو f de x، لأن الدالة التزايدية كنحافظو على نفس الترتيب. ليميت في 0 بلس راه خرجت لنا مون لانفيني، و ليميت في بلس لانفيني خرجت لنا بلس لانفيني. دونك هادي بالنسبة لا سانكيام كيستيون. ندوزو دابا للرسم ديال المنحنى. هنا غنحاول نديرو واحد المنحنى غير بيدينا بحال هكا. دونك هنايا غادي نمسح هادي لا سيزيام كيستيون. دونك لا سيزيام كيستيون المنحنى غادي نرسمو هنايا. مشيت لهاد الجهة علاش؟ حيت الدالة معرفة على المجال زيرو بلس لانفيني، دوك حنا غنرسمو غير لهاد الجهة. دونك غندير هنا واحد الروبير، من الأحسن ندير في الحقيقة 2 سنتيمتر ولا 3 كاع، نكبرو شي شوية حيت كاين لي فالور صغار. نزيد هنايا. دونك هنايا أول حاجة غنرسموها هي نمشيو للطابلو دو فارياسيون ونشوفو هنايا اشنو درنا. قلنا هنا سامبلوت فيرتيكال مقارب عمودي إكس يساوي زيرو، هنايا في موان انفيني. دونك غنديرو غير لتحت. دونك هنايا ها هو رسمت غير النص التحتاني حيت ليميت في زيرو بلس كتعطينا موان انفيني، دونك هنايا غير في موان انفيني. غنرسمو هنايا لا سامبلوت ولا ماشي لا سامبلوت، هذا عندنا سي دو اف ادمي برونش بارابوليك دو ديريكسيون سيت دروات. سي لا اف يقبلو فرع نشد جميع تجاه هذا المستقيم y تيغال اكس. إلا بغينا نرسمو هذا المستقيم y تيغال اكس خصو لي دو بوان. إلا عطيت لي اكس باغ اكزومبل زيرو y غتعطينا زيرو، إلا عطيت لي اكس ان y غتعطينا ان. دونك كاين زيرو زيرو وكاينه ان ان، ها هي. دونك هذا هو لا دروات y تيغال اكس. دونك غادي نمشي نرسم المماس الأفقي. دابا النقطة واحد غنمشي نحسب اف دو واحد. إلا رجعتي للدالة، الدالة راه هي اف دو اكس هي اكس ناقص ال ان دو اكس. اف دو اكس هي اكس ناقص ال ان دو اكس ناقص واحد على جوج ال ان دو اكس أو كاري واقيلا. دونك هي هاديك ال ان دو اكس أو كاري. دونك هنا اف دو واحد هي واحد، ال ان دو واحد هي زيرو مشات، وهنايا ال ان دو واحد هي زيرو مشات، بقات لينا واحد. اف دو واحد كتساوي واحد، وديجا حنا لقينا بان واحد حل المعادله اف اكس كتساوي اكس. دونك هنا اف دو واحد كتساوي واحد. دونك هذه هي هنايا كاين المماس الافقي. دونك غادي نرسمو هنايا النقطه ذات الاحداثيات واحد واحد فيها مماس افقي مزيان. هنايا ما ننساوش بان النقطه كتنعدم فيها اف بريم اي نو شونج با لو سين. لو بوين 1 لو بوين d'abscisse 1. Dans le point d'abscisse 1 f' s'annule, il ne change pas de signe. في النقطة اللي أفصلها واحد f' كتنعدم ولا تغير إشارتها. دونك سي ان بوان دانفليكسيون، نقطة انعطاف. دونك هاد النقطة راه فيها نقطة انعطاف. دونك غادي نمشي نرسم جوج النقط ديال التقاطع مع المستقيم ديال المعادلة y يساوي اكس اللي عقلتو عليهم. كنا لقينا لقينا النقطة واحد واحد، ولقينا النقطة او موان دو او موان دو. دونك النقطة واحد واحد راه هي هادي، و موان دو هي تقريبا سي زيرو فيرغول شي حاجة، زيرو فيرغول تروا بحال هكا، و اف ديالها هي هادي. دونك غتكون هادي تقريبا هنايا. دونك هنايا شي زيرو فيرغول تروا، هنا زيرو فيرغول تروا. هادي هي نقطة التقاطع إلا كنا عقلتو عليها فاش كنا لقينا نقطة التقاطع. دونك هاهما عندي واجدين. غادي نبدا بالرسم. دونك من حدا المقارب العمودي ناخد شي خضر، من حدا المقارب العمودي من التحت، هي من حدا المقارب العمودي من التحت راني طالع. فين غنمشي؟ غنمشي للمماس الافقي، على المماس الافقي. دونك غادي نمشي باش نلاقيهم. دونك هنا الى لاحظتوا فاش درنا لي اف دو اكس لقيناها كبر من اكس في المجال. من هنايا او موان دو حتى لواحد لقيناها بان اف دو اكس كبر من اكس، يعني اف دو اكس راه لا كورب راه غتكون فوق هذا المنحنى. دونك هي فوق منه، دونك فوق منه وكتقطعو وكتنزل تكمل من هنا. دونك هاهي الدالة التزايدية
كتقطع لينا هذا المستقيم حيت هادو هما نقطتي التقاطع، كتولي فوق منه كتجي للمماس. دونك هنايا شنو غدير؟ غدير فرع شلجمي كيطل على هاد لا ضربات، ها هو فرع شلجمي، فرع ديال الشلجم، وهذا هو السي دو اف. دونك المنحنى ديال اف راه اكلير. ليسونسيال هما دوك لي دوني اللي لقينا نعرفو نستمروهم. كنرجعو نرسمو التأويلات الهندسية اللي لقينا، لي زانتيغراسيون غرافيك اللي لقينا في الطابلو دو فارياسيون جوج التغيرات. هاد النقطة هادي راه بوان دانفليكسيون، نقطة انعطاف، النقطة اللي أفصلها واحد. دونك عندي هنا مقارب عمودي اسامبتوت فيرتيكال من حداه من التحت غادي نطلع، وغادي نطلع التاليين غنطلع. بيان سور خصني ندوز على نقطتي التقاطع، وقلنا بانه من او ناقص جوج حتى لواحد راه المنحنى غيولي الفوق. دونك من هنا غيولي الفوق، غيمشي للمماس هذا، ومن المماس غيطلع ثاني، غيطلع ولكن غيدير فرش الجميع، غيطلع على هذا المستقيم y كتساوي x. دونك هنايا كتلاحظوا بان المنحنى ما فيهش شي اشكال. لهذا الغرض دابا غادي ندوزو للجزء الثالث. نمسح هادشي، عندي ما ندير به. دونك الا بغينا نرسمو المنحنى ديال الداله العكسيه، كنعرفوا بان منحنى الداله العكسيه لا كور دو لا فونكسيون انفيرس راه سيميتيك بارابور ا لا بروميير بيسيكتريس دو روبير. المنحنى ديال الداله العكسيه متماثل بالنسبه للمنصف الاول للزاويه. المنصف الاول للزاويه ولا لا بروميير بيسيكتريس راه هو لا دروات ديكواسيون y تيغال اكس. دونك الا بغينا نرسمو المنحنى ديال الداله ديال اف موان زد، راه هذا غندير الفوتوكوبي ديالو من هنا، وهاد لا بارتي غندير الفوتوكوبي ديالها من هنا، وهاد لا بارتي غندير الفوتوكوبي ديالها من هنا. غيولي يدير بحال هكا طان طان طان. دونك الا بغينا نرسموه راه باين الشكل ديالو. دونك هنايا غيكون داير بحال هكا، نازل هكا هاد النقطة، هو دابا مماثل ديال هذا. دونك هذا جا شوية مايل، هذا حتى هو خصو يكون غير هكا، غير هكا، ها هو متماثل ليه تقريبا. غنديرو بحال هذا متماثل هنايا، دونك غيدير بحال هكا، حتى هو متماثل، وهذا غيدير بحال هكا. دونك هذا هو السي ديال اف موان زد. كتلاحظوا بانه كاين تماثل، لا درنا شي حاجة ماشي هي هاديك. دونك هذا متماثل هكا طالع هذا، هذا هو هذاك، هذا هو هذاك، هذا اللي ماشي هو هذا نازل. دونك هذا لا، هذا اللي ماشي هو، غيكون متماثل هكا، شتي غيكون متماثل هكا، حيت نورمالمون حنا ما جبتوش مقاد. نجي من هاد النقطة هادي، دونك مزيان. دونك هنا متماثل، هذا متماثل دابا مع هذا، هادي غتمسح مزيان باش نمسح هاد الشي اللي كيبيرتوربي. هنا غيبان لنا بأنهم متماثلين. داكوغ. دونك هاد المنحنى اللي بالكحل راه هو المنحنى ديال الدالة العكسية. دونك دابا ندوزو للجزء الثالث اللي هو المتتالية. دونك نحطو هنا لي دوني لا تروازيام بارتي ثالثا. Donc on dit, on considère la suite numérique définie par U0 et 1 sur E, où UN plus 1 égale F de UN, quel que soit n appartient à 1. Brunel montrer, la première question, Brunel montrer que quel que soit n appartient à 1 sur E au carré inférieur à UN inférieur à 1. Donc bien sûr اللي زوين في المستوية إلا كانت مع الدالة تروا كاستيون اللي هما كلاسيك، هما اللي عطا الله، كنجاوبو عليهم بنفس الطريقة، كنحاولو غير نفهموهم. دونك السؤال الأول إلا بغا يبين لنا يو أصغر من شي عدد ولا أكبر من شي عدد ولا محصول بين عددين، كنديرو اون ديمونستراسيون بار ريكورونس، برهان بالترجمة. دونك هنايا غنحاول نكتب بالعربية وبالفرونسي. دونك هنايا سكيل فو يكرير توجور. دونك هنا بوغ ان تيغال لو بروميير تيرم هنايا هو زيرو. دونك هنايا بالنسبة لn égale 0, donc c'est vrai, la relation vraie pour n égale 0. Donc العلاقة صحيحة من أجل n كتساوي 0. نديرو سوا n appartient à n ليكون n كينتمي ل n. supposons que نفترض أن et montrons que
ونبين أن دونك هنايا في الاخر كنديرو خلاص لا كونكلوزيون. دونك هذا كيف ما كانت لا ديمونستراسيون بار ريكورونس راه ضروري هادشي اللي مكتوب خصو يكون اوبليغاتوار. دونك هنايا بوغ انتيغال زيرو غنتاكدوا بان لا ريلاسيون اي فغي في الحاله ديال انتيغال زيرو. دونك شحال هي يو زيرو؟ يو زيرو عطاتنا هي 1 سور اي اشنو عندي 1 سور او راه هي محصوره بين 1 سور او كاري و محصوره. ما حسبتهاش انا كاع لانه مادام قلت لك مونطخي راه غادي تكون محصوره يسوفي د ليكري يكفي انك تكتبها. دونك la relation est vraie pour 1 égale 0 soit n appartient à n supposons que 1 sur e carré هنا u1 داكشي اللي عطاونا في السؤال et montrons que 1 sur e carré هنا غتبلاص u1 غنديرو u1 بلس 1 وهنا هي 1 اللي زوين في المثاليه اللي كانت مع الداله بلاصيتي اللي كانت مع كنبداو غير من الافتراض وكندخلو اف وكنوصلو للريزولت. هادشي ما كان ما محتاج لا حسب الفرق لا تاثير لا والو لا انكادرمون لا حتى شي حاجه. وكنديرو اون 1 sur e carré un هنايا لدينا هادي. دونك غندخلو هنايا f de 1 sur e carré وهنايا f de un وهنايا f de 1. هنايا حافظنا على نفس الرمز لان f كي دايره تزايديه. ضروري من الاحسن نكتبو باسكو اف اي كرواسون. كون كانت عندي اف دي كرواسون راه غتولي اف دو 1 هنايا وغتولي اف دو 1 سور او كاري هنايا. دونك هادي لا ديفينيسيون ديال لا مونوتوني التعريف ديال الرتابه اللي شتات ديجا في الشيء المشترك. دونك الا كانت تزايديه تدخلو اف. حنا المهم عندنا ماشي تكون تزايديه كاع ديما تكون هي تزايديه بين 1 سور او كاري و 1 صافي. دونك شنو هي الا عقلتو لقينا بان 1 سور او كاري اللي هي او على بيسونس موان 1 راه هي لا سوليسيون دو ليكواسيون f de x égale x هي الحل ديال المعادله f ل x كتساوي x. دونك f de 1 sur e carré راه هي 1 sur e carré بلا ما تحسبها ديجا راه كنا حسبناها اللقيته باش بينا لنا حلو. f de 1 plus 1 هي 1 plus f de 1 هي 1 plus 1 و f de 1 حتى هي 1 لان ديجا حتى هي لقيناها بان حل المعادله f de x كتساوي x. دونك هنايا بقى غير نكتبوا لا كونكلوزيون quel que soit n appartient à n 1 sur e carré u1 و 1. دونك هنايا الخلاصه هادشي اللي عطا الله. كيف ما كان التمرين ملي كتكون المثاليه مع الداله راه عدد بالدارجه عدد السطور راه هو داكشي اللي خصو يتكتب هو لو ميم. كنطلقوا من داكشي اللي افترضنا كندخلوا اف وكنلقاو الريزولتا وكنساليو بلا كونكلوزيون. بيان سور داكشي اللي مكتوب بالخضر راه هو اوبليغاتوار هو سكوليت ديال لا ديمونستراسيون بار ريكورونس برهان بالترجم. دابا غادي ندوزو لا دوزيام كاستيون. لا دوزيام كاستيون بغينا نمونطريو بان لا سويت يو ان اي كرواسونت وكنا قلنا ديما تنقولوا الا بغينا لنا المثاليه تزايديه ولا تناقصيه وكانت مع الداله ديما كنمشيو تنقلبوا على لا كاستيون اللي عندها علاقه بالوضع النسبي. دونك ديجا كيسكونا quel que soit x appartient à l'intervalle 1 sur e carré 1 الى عقلتو اشنو عندنا f de x لقيناها inférieur à x quel que soit x لهاد الانترفال لقيناها كان عندنا اوفر. دونك لدينا هادي ديجا حسب واحد السؤال فات ما عطوش السؤال 4 باء 4 بي. دونك عندنا هادي اي بويسكو راه يو ان كاينه في الانترفال 1 سور او كاري 1 دونك تحقق هاد العلاقه بما ان دونك اف ديال يو ان راه انفيريور ا يو ان بمعنى اف دو اكس انفيريور ا اكس. دونك عندي انا يو ان دونك اف دو يو ان صغر من يو ان. وشنو هي اف دو يو ان هي يو ان بلس 1 صغر من يو ان. هادي كتعطينا بان يو ان بلس 1 واقيلا كنكبر. السؤال كان فيه اف دو اكس كنكبر باش تفكرتها انايا غير قالوا لنا لا سويت كرواسون الداله المثاليه تزايديه. دونك هنايا ما يمكنش تكون اذا كانت صغيره تناقصيه. دونك هنا كبر. دونك لا سويت يو ان اي كرواسونت اذا المثاليه يو ان تزايديه. اخيرا السؤال الثالث اللي هو استنتج ان يو ان متقاربه ديدوير كو لا سويت يو ان اي كونفيرجون. دونك اون ا يو ان كي دايره croissante et majorée par un UN تزايدية ومكبورة
بواحد هي نورمالمون راه مكبوره بواحد ومصغوره بواحد على او سيغما ماجوري بار 1 et minoré par 1 sur e carré ولكن انا كنحتاج غير مكبوره محتاج غير ماجوري بيسكو لقيت لا سويت كرواسونت كون لقيتها ديكرواسونت غنقول ديكرواسونت مع مينوري مع مصغوره تناقصيه مع مصغوره غنقولوا يستوعب هذا العدد 1 sur e carré دونك راه هي convergent دونك لا سويت دونك un est convergente إذا un متقاربة. دونك هنايا صاينا لا بروميير بارتي من لا كاستيون. لا دوزيام بارتي بغينا نحددو لا ليميت ديالها، اون فو ديتيرميني سا ليميت. دونك هنايا كتعرفوا التيوريم إلي تري كلير. عند التيوريم عندها 5 ديال لي كونديسيون. لا بروميير كونديسيون شنو هي؟ خص تكون اف كونتينيو سور داك الانترفال فين خدامين اللي هو 1 سور او او كاري 1. اف متصلة على هذا المجال. هذا هو الشرط الاول. في الحقيقه كاين 5 ديال الشروط ديرهم بالترتيب اللي بغيتي. لا كونتينيويتي ما محتاجش تبينها لان ديجا لقيتي بانها ديريفابل، بانها تتقبل الاشتقاق، دونك راه هي كونتينيو. دونك يسوفي دو ليكرير. الشرط الثاني يو زيرو ابارتيان لانترفال 1 سور او كاري 1. يو صفر كتنتمي للمجال اللي حنا خدامين فيه، وحنا ديجا راه حطيتيها بينتيها فاش درتي ديمونستراسيون بار ريكورونس. هي 1 سور او راه بين هذا وهذا، دونك كاينه في هذا المجال. الشرط الثالث هو اف دو لانترفال 1 sur e carré 1 inclus dans l'intervalle 1 sur e carré 1. درنا وحتى هي راه ديجا بيناها في لا ديمونستراسيون بار ريكورونس. خدينا يو ان هنايا ولقينا اف دو يو ان هنايا، دونك هي هذه خدينا يو ان من هذا وهذا ولقينا ان اف دو يو ان بينهم نيت، دونك حتى هي ديجا بيناها محتاجينش. دونك 1 2 3 بقاو 2. الشرط الثالث هو ان يو ان بلس 1 تيغال اف دو يو ان، وهذه خلاص تعطاتنا فين؟ في لا كاستيون. في لا كاستيون ها هي تعطاتنا. دونك اخر شرط هو اللي بينا كو يو ان اي كونفيرجونت، يو ان متقاربة. دونك ها متقاربة. هادو 5 ديال الشروط كيعطيونا بانه لا فونكسيون لا ليميت دو يو ان اي لا سوليسيون دو ليكواسيون اف دو يو ان تيغال ان. نقدر نمسح هنايا. Donc directement, donc la limite de un est la solution de l'équation f de x égale x. إذا نهاية ولا الليميت ديال un هي حل للمعادلة f de x كتساوي x. وديجا المعادلة f de x تساوي x حليناها، لقينا عندها جوج ديال الحلول اللي هما 1 و 1 sur e كاري. لا سويت اي كرواسونت متتالية التزايدية. دونك غادي ناخدو هاد بيسكو لا ليميت يونيك ميمكنش تكون لا ليميت هذا وهذا ومتتالية التزايدية. دونك لا ليميت ديالها غتكون هي 1. دونك اون نزيدوها f de 1 تيغال 1. Ce qui fait أن la limite quand n tend vers plus l'infini ديال un كتساوي 1. وهنا كتلاحظوا بأنه هنا كتبت ليميت دو ان ما كتبت هنا ان تأول بلس لانفيني لا والو، طون فيغ بلس لانفيني لا والو، لأنه كتبتيها ولا ما كتبتيها راه ماشي مشكل ضمنيا راه هي كاينة، لأنه ميمكنش عندي لا ليميت دو سويت تكون ان طون فيغ شي حاجة أخرى من غير بلس لانفيني. دونك هنا غيكون سالي لا فيديو ديال لا بروميير سيري دو بريباراسيون. حتى ان شاء الله غادي نبداو ولا المهم انا غنحاول ابرجي الفيديو اليوم. الا بغيت ابرجا بروبليم دو كونيكسيون غريبه هاد الايامات، ماشي غريبه في الحقيقه لان بريسون عليها كثيره. دونك انا من الصباح مبغيتش تابرجي ليها الفيديو اللي قبل راني مخليه من الصباح. دونك هنا وقت ما تابرجا دونك دوما ان شاء الله غادي نديرو لا دوزيام سيري اللي ديجا صيفط لكم اليوم. يلا الله يسر.